فانتزي باي عبودة. عودة مرحبا بكم في فانتزي باي عبودة سيزون 2020-2021. وقفنا وقفة صغيرة، نعرف الناس الكل تبدا متعطشة للعودة. يمكن البوان بوزيتيف الوحيد نجمو نحكيو فيها على الكورونا اللي هي خلتنا ما نبعدوش برشا على البريمير ليج. دونك ندخل ديريكتومون في البريزونطاسيون تاع البريمير ليج. شبيك امير لاباس؟ دونك حبينا نعرفوا حبينا نقول لكم ساعة عودة ميمونة الناس كل كالعادة. كل ما نبداو الفانتازي احنا يلزمنا نخموا اللي العباد ما تعرفش الفانتازي جمله. دونك نبداو من الصفر باش نعطيكم معلومات الكل، بريزونطاسيون على الفانتازي، كيف تلموا الاعداد، كيف تلموا النقاط، ومن بعد ندخل لكم في تعملوا جمعيات ونصائح على الملاعبيه. نبداو باللي زي بي سي نتاع الفانتازي كيما نقولوا. الناس كل تعرف اللي نورمالمون اللي بودجي هو 100 يونيتي 100 بعد باوند ولا دولار بو امبورت، ولكن عندك 100 قيمه باش تاخذوا بها 15 ملاعبي. هنا تدخل للصعب، ولذا من بعد نعطيكم كيلكو استوز باش تربحوا فلوس وتختاروا جوارات اللي هما يلعبوا ولكن يكونوا اساميهم صغار اقل معناتها ارخص باش نجموا تاخذوا ملاعبيه اغلى كيما صلاح كيما بوميون كيما غيره اساميهم غاليين. دونك اول حاجه لازم تعرفوها اللي اللعبه هذيا فيها 15 ملاعبي، 11 يلعبوا وفما 4 على البنك. الاربعه على البنك فيهم حارس مدافع مهاجم وسط ميدان. شونجمون الا 4 عندك كل جمعه تعمل شونجمون بلاش جراتوي، والتغيير الثاني في الا 4 في النقاط نتاعك اللي تجمعهم. واضح؟ ثاني حاجه الكابتن في 2 الملاعب اللي باش يختاروا في ال11 باش يلعبوا الكابتن في 2. فما الفيس كابتن زاده وكاو الكابتن ما يلعبش راه حتى دقيقه راهو تراسيلكم معناتها يمشيوا النقاط نتاعو. دونك وكاو الكابتن ما يلعبش الفيس كابتن اوتوماتيكمون يمشي. بالنسبه للنقاط نتاع الملاعبيه الهدف كي يسجل المدافع هدف يتسجلوا 6 نقاط، كي يسجل وسط الميدان هدف 5 نقاط، المهاجم ب4 نقاط. نحكيو على الباس ديزيف التمريره الحاسمه، التمريره اللي تسبق الهدف. بعد ساعات حتى كي جور يجيب كوفرون وتتشات تتسجل تتسمى باس ديزيف كيف ويجيب هو ضربه جزاء ويشوطها من لاعب اخر تحسب باس ديزيف. 3 نقاط. اللي يلعب 90 دقيقه ياخذ 2 نقاط براتيكمون، مش 90 60 دقيقه. اللي يلعب 61 دقيقه ياخذ 2 نقاط. اللي يلعب تحت 60 دقيقه ياخذ نقطه برك. فما لي زاستوس اللي زادتهم الفانتازي عندها توا عام براتيكمون اللي يخليوك تستعملها في وسط العام. فما بيان سور الوايلد كارد اللي هي معروفه وقديمه من اول الدنيا من اول فانتازي موجوده. دونك عندك 2 وايلد كارد في العام. الوايلد كارد كل الاولى لازمك تستعملها قبل 28 ديسمبر الاربعه ساعتين ونص. دونك قبل و28 ديسمبر عندك حق في وايلد كارد. والوايلد كارد شو معناتها؟ تخليك تبدل الجمعيه الكل من غير ما تعمل حتى موا في النقاط نتاعك، من غير لا موان 4 لا موان 10 ما غير حتى موا. هذه الوايلد كارد تخليك تبدل جمعيتك الكل. 15 ملاعبي. فما 3 جدد اللي حكينا عليهم عندهم طمعان. تريبل كابتن نجم في جورني من لي جورني نتاع الفانتازي الكل نتاع البريمير ليج. دوبل كابتن هو خاطر كابتن فوا 2 يولي فوا 3 في 3 النقاط نتاعو. كان يجيب باغ اكزومبل 10 نقاط الكابتن نتاعك يتحسب له 30 مش 20 تريبل كابتن. فما البنش بوست معناتها الجمعيه الكل تلعب 15 ملاعبي حتى الاربعه اللي على البنك يجيبوش حتى موان 2 باش تحسبوا لك زاده. دونك هنا يلزمك يفو فير اتونسيون في البنش بوست وقت تستعملها. ماذا بيك يبدا البنك نتاعك مش ملاعبيه اللي هما ب4 ونص وما يلعبوش في جمعياتهم. والفري هيت اللي هي تخليك كي الوايلد كارد مومونتاني وقتيه معناتها تخليك تبدل ال 15 ملاعب نتاعك ولكن الجوله هذيك برك. دونك انت باغ اكزومبل بدلت في الجوله 12 جمعيتك الكل، في الجوله 13 ترجع الجمعيه الاولى راه معناتها سي مومونتاني وقتيه. هذوما لي زابي سي هذايا جروسو مودو لازمكم تعرفوه على الفانتازي وعلى الفانتازي بريمير ليج ولي زابي سي نتاعها. نمشيو تو للنصائح نتاع الملاعبيه اللي لازمكم تختاروهم ونمشيو لكم بالملاعبي. بديت لكم باش نبدا لكم بحراس المرمى. حارس مرمى الاول بيان سور باش تختاروا تحل انت الفانتازي باش تلقى الترتيب نتاع مناول الحراس شنو اللي جابوا وشنو النقاط نتاعهم. دونك ديما باش نختار لكم سواء المدافعين والمهاجمين والوسط الميدان ولا حراس كيما تو الاربعه الاولانيين صوروا الترتيب. دونك نبداو نيك بوب حارس بيرلي اللي عمناول كان احسن حارس في الفانتازي بريمير ليج، جايب 170 نقطه عمناول الحارس بيرلي. سومو 5.5 سوم بلوز ما يتسمى غالي بلوز ما بالنسبه لحارس مرمى.
ولكن كمل الاول عم ناول. وراه نلقاو هندرسون حارس شيفيلد يونايتد عم ناول، ولكن هو كان معار مانشستر يونايتد ورجع سنين مانشستر يونايتد للمان يونايتد، جايب 160 نقطه في المرتبه الثانيه، سومو زاد كيف 5.5. عم ناول كان مهم ياسر في دفاع شيفيلد يونايتد. الحارس الثالث شمايكل كيف سومو 5.5، جاب 153 نقطة عم ناول، وكان مهم ياسر زاد في دفاع ليستر، واللي خلاها تعمل العديد من الكلين شيت على الموسم كامل، وخلاها زاد تلعب على المراتب الأولى عم ناول ليستر الناس كل في بنابيع. الحارس الرابع اللي هو روي باتريسيو الحارس البرتغالي نتاع وولفز 5.5 زاد سومو في المرتبة الرابعة عم ناول كمل مكزيكو مع شمايكل 153 نقطة. كيف تنجموا تاخذوا الحارس هذا كحارس أساسي، وإلا تنجموا تختاروا زوز حراس تعطونكم اليوم أرخص 4.5 زوز. نبداو برايان اللي هو عم ناول جاب 135 نقطة ممتاز، سومو 4.5. الحارس هذا حارس ممتاز ياسر نتاع برايتون. والا كيف فما مكارتي حارس ساوثامبتون كيف 4.5 104 نقاط عم ناول مع ساوثامبتون. الحراس هذوما تنجموا تاخذوا 5.5 1.4.5. المهم السته اللي مديتهم لكم هذوما 6 اسامي اللي مديتهم لكم هذوما عم ناول جايبين فوق 100 نقطه على سيزون كامله، وينجموا يكونوا تنجموا تاخذوا 1.5 وواحد اخر احتياطي اللي هو يلعب زاده. خليوا الحراس وننتقلوا تو للمدافعين. نبداو كيف باش نعطيكم الاربعه الاولانيين. نبداو بالكسندر ارنولد ترينت الكسندر ارنولد الظهير الايمن لليفربول. عملنا الكم الاول في المدافعين 210 نقاط معناتها ممتاز جدا، معناتها مش بعيد ياسر على الوسط الميدان المهاجمين عملنا كيما فاردي ولا صلاح ولا ماني ولا اوباميونغ. 210 نقاط 7.5 سومو غالي. اللاعب هذا عباره خذيت مهاجم ولا خذيت وسط ميدان، وسومو واضح 7.5. الثاني موش بعيد عليه يلعب على يساره اللي هو روبرتسون اقل منه بنص، دونك 7 هو السعر نتاع روبرتسون. و181 نقطه عملوا جاب روبرتسون الظهير الايسر تاع ليفربول. فان دايك كيف يلعب ما بيناتهم الزوز، هو في وسط الدفاع اللاعب الهولندي نتاع ليفربول جايب 178 نقطة 6.5. دونك عم ناول على 4 مدافعين في ليفربول، 3 منهم كملوا في المرتبة الثالثة الأولى. المرتبة الرابعة نخليها لدوهرتي اللاعب توتنهام حاليا ولاعب وولفز عم ناول العام اللي فات 167 نقطة عم ناول جايب مع الولفز. 6 هو سعره صوم باهي يتسمى بالنسبة لدوهرتي اللي يلعب على اليمين السنة مشى توتنهام سبيرز. هنا عطيتكم الاربعه الاولانيين واللي غاليين يتسموا اغلى ما فما. دونك توا كي تاخذوا واحد ولا زوج من هذوما باش نعطيكم اللاعبيه اللي هما بين 4 ونص. نبداو بالدالاس ملاعب نتاع ليدز، هذا لاعب ليدز الوفد الجديد ب 4.5 لاعب ممتاز. سجل اهداف عملوا له سجل 4 ولا 5 اهداف وعمل بعض التمريرات الحاسمه. لاعب تنجموا تعملوا عليه في الجمعيه السنه تاع الفانتزي ب 4.5 صوم ممتاز. نحكيو على ميتشيل زاد الظهير الايمن تاع كريستال بالاس اللي الظهير الايسر نتاع كريستال بالاس فيو اللي فان هولت الظهير الايسر نتاعها الهولندي مضروب، ومعناتها حتى التوقيت نتاع عودته مازال انديترميني، ما نعرفوش وقتاش يرجع فان هولت للتدريبات وللفريق كريستال بالاس. وعملنا له كم 3 ولا 4 مباريات الاخيره اساسي. سومو 4 ممتاز جدا ملاعبي اللي هو مضمون 90% باش انه يكون اساسي مع كريستال بالاس السنه. كوخ ملاعب فريبورغ الالماني انتداب بالليدز زاد كيف في الدفاع 4.5 صوم زاد يخليك تنجم تنتدب باللاعب هذا في جمعيتك. نختموا جاستين اللاعب ليستر ظهير الايمن اللي عملناه عوض بيريرا اللي اصاب عملناه في اخر الموسم مازال مصاب للتو ما نعرفوش وقت يرجع. 4.5 صوم جاستين اللي نجم يلعب، ولكن فما جوست ريسك صغير مع جوستين اللي يمكن ليستر باش تصحح مع فوفانا من اللاعب الفرنسي. دونك ممكن ياسر فوفانا يكون تيتولير، ولكن الاكيد اللي الجوله الاولى هذه جاستين باش يكون على اليمين في ليستر. نمشيو توا الميدفيلدرز وسط الميدان كالعاده. اخترت لكم الاربعه الاولانيين اللي كملوا عملوا في الترتيب في الفانتازي بريمير ليج. الاولاني بدون منازع هو دي بروين ملك وسط الميدان 11.5 سومو 251 نقطه حد الان، احسن ممرر تمريرات حاسمه عملوا الكامل في البريمير ليج. صلاح بيان سور بيان ايفيدامون الفرعون ملك ليفربول فرعون ليفربول 12 سومو 233 نقطه جاب. ماني كيف ب 12 زي 221 نقطه في المرتبه الثالثه.
واخيرا اوباميانغ اللي تبدل المركز نتاعو في الفانتازي من مهاجم الى ميليو تيران معناتها وسط ميدان اللي دائما عم ناول مع ارتيتا يلعب على اليسار. دونك اوباميانغ سومو 12 وعامل 205 نقاط. اوباميانغ كان عم ناول كان محسوب على وسط الميدان، نقدر لكم كان ينجم يجيب اكثر من دي بروين صلاح وماني على خاطر ديما هدف نتاع المهاجم 4 وهدف نتاع وسط الميدان 5. دونك فما نقاط كان يجيهم اكثر من اللاعب هذا، كان نجم يكون في يمكن المرتبه الاولى ولا الثانيه من وسط الميدان. هنا ندخل تو في اهم حاجه الملاعبيه اللي هي رخيصه تسمى بالنسبه لل 12 و11 و11 ونص. دونك باش تنجموا تكملوا بهم جمعيتكم ويكونوا ملاعبيه اللي هي تلعب. نبداو بيريرا لاعب جديد تاع ويست برومويتش اللي طلعت كيفها كيليتس. دونك 6 سومو عملوا ماركي 8 اهداف وعامل 16 اسيست 8 اهداف. هذوم الاستاتستيك نتاع بيريرا مع ويست برومويتش الملاعبي هذا. بامفورد لاعب ليدز وسط ميدان ليدز 5.5 سومو ممتاز جدا. 16 هدف عملوا زوز اسيست عملوا عمل بامفورد مع ليدز. ناخذوا ديما مع ليدز ولكن وسط ميدان اخر هاريسون فرد سومو هو بامفورد 5.5 6 اهداف و8 اسيست. بامفورد هاريسون مع ليدز ب 5.5 جايب 6 اهداف و8 اسيست. نمشيو لبوين لاعب ويست هام اغلى شويه 6.5 ولكن اللاعب هذايا عمل 2 دوبلي في زوز مباريات الاميكو اللي عملهم، زوز مباريات وديه الاخيره اللي لعبتها ويست هام. بوين سجل 2 دوبلي، مرتين يسجل زوز اهداف في المباريات الوديه. دونك في فورم اللاعب هذايا 6.5 سومو. وارد بروز لاعب دولي ولعب في المباراه الاخيره مع الانجلتير سومو 6 لاعب ساوثهامبتون وعملنا جاب 117 نقطه لاعب نجموا نعملوا عليه سنه. فودن بين ايفيدامون لاعب سيتي لاعب زاد انترناسيونال 6.5 سومو مش كبير ياسر ولكن نعرف اللي جوارديولا يعشق اللاعب هذايا ومعمل عليه برشا وعملوا استعملوا برشا في المباريات. صحيح مش ممكن مش يكون ديما تيتولير ولكن 6.5 عمل 69 نقطه ما لعبش برشا مباريات ممتاز اللاعب هذايا نجموا نعملوا عليه. واخيرا ويست وود 5.5 ملاعب بيرلي 118 نقطه عملوا برشا نقاط بالنسبه لوسط الميدان بيرلي ويست وود. نحكيو على المهاجمين توا الهدافين. نبداو بالاربعه الاولانيين. فاردي سومو 10 210 اهداف عملوا هو اللي كمل الجولدن بوت في البريمير ليج، هو الحذاء الذهبي باش نقولوا معناتها والهداف تاع البريمير ليج بسومو 10 210 نقاط جاب عملوا. وراه ديريكتومون في المرتبه الثانيه مارسيال المهاجم الفرنسي بتاع مانشستر يونايتد بتسعه جاب 200 نقطه ممتاز زاده. وفي المرتبه الثالثه انجز انترناسيونال انجلي 8.5 مهاجم ساوثهامبتون عمل 198 نقطه عملوا. ونختموا بخيمينيز في المرتبه الرابعه 8.5 و194 نقطه. نعرفوا اللاعب المكسيكي راول خيمينيز اللي هو مهاجم مورفز عملوا معناتها كان من احسن المهاجمين في البريمير ليج. تو نعطيكم لي زاستوس تاع المهاجمين اللي هما سواهم ارخص بين ايفيدامون باش تنجموا زاد تعاونوا بهم خاطر البودجي مش سهل. نعرفوا اصعب حاجه انك تكون جمعيه بالمية هذيا. دونك نبداو بكالوم ويلسون اللي ينتقل رسميا لنيوكاسل. كالوم ويلسون عملوا جاب 116 نقطه 6.5 سومو ممتاز. انطونيو كيف نهايه موسم ممتازه جدا عملوا. انطونيو عمل عمل 111 نقطه ما كانش تيتولير برشا في اول عام ولكن في اخر بعد كونفينمون سجل برشا اهداف 6.5 سومو السنه. وود مهاجم بيرلي 6.5 عامل 136 نقطه عملوا. لاعبين نجموا نعملوا عليه في الهجوم زاده. ايو زاد في نهايه موسم. جوردان ايو مهاجم كريستال بالاس اللاعب الغاني بتاع كريستال بالاس عمل نهايه موسم ممتازه زاد عملوا جاب 132 نقطه وصوموا 6. ونختموا المهاجمين ميتروفيتش عملوا الهداف في الشامبيونشيب 26 هدف ماهوش غريب علينا كان موجود في الفانتازي بريمير ليج 3 ولا 4 سنين التالي نعرفوه هداف مع فولهام 6 هو سومو. توا نمشيو للكابتن. الكابتن اللي اخترت لكم الاولاني دونك سامحوني محمد صلاح بيان ايفيدامون. نعرفوا لي ليفربول معناها عندها مباراة سهلة دونك محمد صلاح ينجم يكون هو الكابتن بالنسبة للجولة هذه. ليفربول تستقبل ليدز. من بعد عندنا اوباميونغ ينتقل للفولهام دونك فولهام وافد جديد. اوباميونغ في فورمه كبيره. اوباميونغ عملناه معناتها في الموسم اللي فات عمل معناتها حتى مع تشيلسي هو اللي كان الارتيزون تاع الفيكتوار والكاس اللي هزتها ارسنال لهم فورم ومازال كيعاود صحه مع ارسنال. دونك نتصور اوباميونغ نجم يكون مشروع نتاع كابتن ممتاز جدا.
نحكيو على فاردي تو. فاردي احسن هداف عام ناول في البريمير ليج. دونك فاردي زاد كيف نجم يكون مشروع نتاع كابتن، رغم اللي ليستر تلعب في ويست بروميتش وافد جديد. دونك نعرفوا خاصه ليستر من عام ناول تحب اللعب على الجمعيات اللي تلعب بالبرة، تلعب ياسر على الكونتر. نعرفوا عندك ترانزيسيون رابيد، تنتقل بسرعه من الدفاع للهجوم بالهجمه المعاكسه. وفاردي اكثر اهداف وسجلهم من برا من ملعبه اكثر من اللي سجل في ملعبه. سون زاد نجم يكون مشروع نتاع كابتن بالنسبه للجوله الاولى. نعرفوا اللي توتنهام تستقبل ايفرتون، قلت لكم قبيله زاد في البيت 216.1 اللي توتنهام زاد ممتازه جدا في بلادها وعندها برشا ما خسرتش مع ايفرتون. دونك وكاين زاد عم ناول في بعد الضربه نتاعو كي رجع من بعد كونفينمون سجل برشا اهداف. دونك نجموا نعملوا على ليه زاد كيف كما قلنا. سون كاين كيف فرد نجموا نحكيوا على سون وعلى كاين الزوز عنده مباراه كيف ضد كما قلت لكم ويست، لا مش سامحوني، توتنهام ضد ايفرتون. دونك سون وكاين نجموا يكونوا زوز مشاريع نتاع كابتن. نخدموا الكابتن بالكسندر ارنولد اللي هو علاش اخترت الكسندر ارنولد؟ على خاطر الكسندر ارنولد هو اللي اللاعب اللي عملنا لكم تلقوا ينجم يلعب على برشا حاجات، يسجل اهداف، يعمل لي زاسيست، وكيف ينجم يعمل زاد الكور الثابته. اخترته هو على خاطر تنجموا تضمنوا، مازال ما نعرفوش بالضبط باش يصير في الفانتزي. دونك نجموا نضمنوا الستة نقاط نتاعو بالنسبه كمدافع. كيف نجموا زاد نضمنوا انه هو مش نضمنوا لكن نجم يعدي باس ديسيزيف، ينجم يعمل زاد سونتراج نتاع كورنير، ينجم يشوط ديريكتومون زاد كما قلت لكم الكور الثابته. دونك الكسندر ارنولد اختيار شخصي كمدافع، ولكن نعرفوا اللي هو هداف وتمريرات حازمه. دونك نجموا زاد كابتنوا ارنولد. نحكيكم على الفيكسترز تو. دونك المباريات بتاع الجوله الاولى نبداو بنهار السبت. دونك نهار السبت فولهام تستقبل ارسنال نص نهار ونص. كريستال بالاس مع 3 تستقبل ساوثهامبتون. ليفربول 5:30 تستقبل ليدز. ويست هام يونايتد 8 متاع الليل تستقبل نيوكاسل. نمشيو نهار الاحد ويست بروميتش تستقبل ليستر ماضي ساعتين. توتنهام 4:30 ايفرتون. بعد ديريكتومون نهار الاثنين نمشيو اليوم الاثنين. دونك شيفيلد يونايتد تستقبل وولفز 6 متاع العشيه. برايتون سامحوني تستقبل تشيلسي 8:15 تاع الليل. دونك كيما تعرفوا الناس الكل عندنا الليغ نتاعنا نتاع البيت 216. دونك الليغ نتاع البيت 216 بيت 216 فانتازي باي عبوده. دونك كالعاده باش نعطيكم الكود باش نقول لكم على الكود اللي هو باش يكون يخليكم تدخلوا في الليغ نتاعنا بيان ايفيدامون. والليغ هذايا كيما قلت لكم داير حتى المره اللي فاتت عملنا نداء للعباد اللي ربحت في البريمير ليغ عام ناول، ولكن للاسف حتى حد ما عب يجي ياخذ فليسات وكيما قلت لكم. دونك الكود دوك كيما ظهر لكم على الستريمينغ. دونك باش نقول لكم هنا كا جي في كا 1 بي. نعاود لكم كا كيما كينغ، جي كيما جوجل، في كيما فيتيس، كا ديما كيما قلت لكم كيما كينغ 1 وبي كيما البيت 216 كيما البيت. دونك هذا الكود تراوه ديجا عندكم انتم تنجموا تميموريزيوه غاديك انا قلت لكم انا. دونك اللي يحط الكود هذا يلقى روحه اوتوماتيكمون. داير هما العباد اللي اكتيفيت الكونت نتاعها نتاع الفانتازي بريمير ليغ ديريكتومون بار ديفو باش تلقى روحها موجوده في الليغ نتاعنا، ولكن اللي ما لقاوش بعد ساعه تصير لي بان هذوما تكنيك. دونك يحط الكود هذاك ديريكتومون يلقى روحه يشارك معنا في الفانتازي في البيت 216 فانتازي باي عبوده. كيما قلت لكم هذوما نصايح. الجمعه الجايه نكملوا لكم نعاودوا نرجعوا لكم كالعاده بالروبريك نتاعنا نتاع الترانسفيرز نتاع الفيكتشرز نتاع كل شيء. دونك هنا نقول لكم عوده ميمونه لحباء الفانتازي، وان شاء الله معناتها بون شانس للي كوتش الكل، ونتقابلوا نهار الجمعه الجايه.